Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Étincelle de SVT de la première année d'enseignement collégial international. Donc aujourd'hui, nous avons une page d'exercice Je m'évalue, bien je m'entraîne, dans la page 38, la restitution des connaissances, Tirdad al-Ma'arif. Donc, le deuxième chapitre, la respiration chez les êtres vivants, ou bien la respiration dans un milieu de vie. Donc, on va commencer par la première question, reliée par une flèche. إذن هنا المطلوب هو أننا نربطه بسهم. Donc, on a des êtres vivants. تقريبا كلهم ce sont des animaux. وهنا on a les modes de respiration. Donc, bronchial, cutané, trachéenne, pulmonaire. Donc, هنا باش كنتكلموا على bronchial, c'est-à-dire الغلاصم, يعني غلصامي. يعني لو مود دو ريسبيراسيون غلصامي كوتاني جلدي يعني على مستوى لابو كيتنفس بلا بو ديالو بالجلد ديالو تراشيان قصبي يعني على مستوى القصبات هذا الشيء بالنسبه لي زانسيكت سورتو بيلمونير سيتادير ان هاد لو مود دو ريسبيراسيون رئوي دونك هادو هما اربعه اللي كاينين بيان سور سويفون لي ميليو دو في دونك لا تخويت هي التروتا لو غوكان هو بطبيعه الحال القرش لامول هو نوع من الأسماك هذاك اللي عنده جوج قوقعات دونك لو دوفان هو الديلفين لاباي هي النحلة ثم لو لومبريك هو دودة الأرض دونك دابا هنا غادي نشوفو لا تخويت هي التروتا بيسك هي c'est un poisson, donc le mode غادي يكون c'est bronchial, c'est-à-dire بالغلاصم كتنفس. كذلك لو غوكان بالغلاصم، كذلك لامول. هادو تروا بواسون كلهم غادي يتنفسوا بلا ميم شوز. علاش؟ لأن كيتنفسوا بالثنائي الأكسجين الذي يوجد في الماء، وهما لو ميليو دو ريسبيراسيون تاعهم سي لو، كنقولوا لو ميليو أكواتيك. بالنسبة لو دوفان، لو دوفان واخا كيعيش في البحر كيعيش في الماء، ولكن بالنسبه لا ريسبيراسيون لا، كيكون التنفس نتاعو رئوي. فاش كيبغي يتنفس كيخرج من الماء كيتنفس وعاد كيرجع، دونك وبالتالي بولمونير دونك رئوي. لاباي عندها دي تراشي حيت سي ان انسيكت سكيفي ان التنفس نتاعها بواسطه القصبات والاستيغمات، عندها الاستيغمات بحال لو كريكي الجراد. لومبريك دوده كتنفس من الجلد نتاعها، دونك وبالتالي عندها لا ريسبيراسيون لو مود دو ريسبيراسيون كوتاني. دونك on passe à l'exercice B grand B les voies respiratoires يعني المسالك التنفسيه. دونك هنايا غادي نروليو عاوتاني تيوب كوندويزون لير دو ني بومون، هو عباره عن انبوب وكيخلي الهواء يتنقل من الانف نحو لي بومون. بيان سور سي لا تراشي بالنسبه للانسان، لا تراشي هي القصبه الهوائيه. ثم عندنا ساك ميكروسكوبيك سيتويي دون لي بومون، دونك هادوك لي ساك اللي هما الحويصلات الهوائية أو الأكياس الهوائية. دونك سي سون دي الفيول بولمونير، هما اللي كيحتويو على الشعيرات الدموية وكيخليو الهواء ينتقل سواء من الرئة نحو الدم ومن الدم نحو الرئة. دونك غاميفيكاسيون، إذا لاحظوا هنايا كاين عندنا جوج ديال لي غاميفيكاسيون، كاينه غاميفيكاسيون هنا وغاميفيكاسيون هنا. تفرع فاش كنتكلموا على غاميفيكاسيون تفرع، ولكن هاد لا غاميفيكاسيون مختلفه على هاد لا غاميفيكاسيون. اذا هذه غاميفيكاسيون apportant l'air aux alvéoles pulmonaires، اذا هي تفرعات كتوصل الهواء للاكياس الهوائيه. دونك هنا كنتكلموا على لي برونشيول، هادو هما لي غاميفيكاسيون اللي كيهضروا عليهم هنا. غاميفيكاسيون دو لا تراشي، اذا تفرع نتاع القصبه هما لي برونش، القصيبات. دونك لي برونش هما القصيبات عفوا القصبات، هادو القصبات وهادو القصيبات. دونك
والقصيبات هما تفرع نتاع لي برونش، ولي برونش تفرع نتاع لا تخاشي اللي هي القصبة الهوائية اللي كتهبط حدا البلعوم، حدا المريء عفوا. إذا غادي نمشيو لدوزيامون شيرشي لانترو. إذا هنا خصنا نقلبو على لو مو انترو اللي ما خصوش الاسم الداخل، اللي ما خصوش يكون مع لي زوطر. دونك عندنا ريسبيراسيون، ازوت، ديوكسيد دو كربون، ديوكسيجين. دونك خلال التبادلات الغازية لي زيشونج غازو، الازوت ما كيدخلش في هذا الشيء هذا. دونك هذا هو لانترو، هذا هو لو مو انترو. اذا خلال التنفس شنو كيوقع؟ دابا مثلا الا بغينا نعرفوا لا ريسبيراسيون، كيس كون فا دير سو سون دي زيشونج غازو اللي اون روجيت لو ديوكسيد دو كربون اي اون ابسورب لو ديوكسيجين، سيتادير هذا سي ان انترو. دونك لا دوزيام ليست ستيغمات، ستومات، تراشي، اير. دونك خصنا نفرقوا بين ستيغمات وستومات. ستومات هي الطغور ديال النباتات لي فيجيتو، لي فيجيتو كيتنفسوا عن طريق هاد لي ستومات، بينما ستيغمات هادو لي زانسيكت هما اللي عندهم ستيغمات. وستيغمات كتكون فوق، هي الجزء الاخير نتاع لا تراشي ولا الاول ربما، ولا كيدخل من تما. وبالتالي ستومات هي العنصر، لان هادو كيدخلوا في التنفس نتاع لي زانسيكت هاد الثلاثه، هذا لا. دونك سي بومون، تراشي، انسيكت، ستيغمات. اذا لا ميم شوز، عندنا لانسيكت هي الحشره، ستيغمات هي داك الثقب اللي كيدخل منه الهواء، لا تراشي هو داك لو تيوب. سكيفي ان لو بومون ما كاينش عند لي زانسيكت، وبالتالي هو لو ليمون انتري. مول شفنا بانه نوع من الاسماك. برونشي هي الغلاصيم. السردين راه معروف من الاسماك. الدوفان معروف كذلك. كراب حتى هو نوع من الاسماك. شكون هو لانتري؟ هو الدوفان. علاش؟ لان هادو بثلاثه كيتنفسوا، لا مول ولو ساردين والكراب كيتنفسوا عبر لي برونشي، بينما وعندهم الوسط نتاعهم دو ريسبيراسيون هو الماء. بينما لو دوفان الوسط ديال التنفس كنتركز وكنسطر على التنفس، ماشي الوسط ديال العيش. خصنا نفرقوا بين لو ميليو دو في و لو ميليو دو ريسبيراسيون. دونك الدوفان عنده لو ميليو دو في ديفيرون ديال لو ميليو دو ريسبيراسيون. وسط التنفس يختلف على وسط العيش، هو كيعيش في الماء ولكن يتنفس في الهواء. بينما هاد الثلاثه il vit dans l'eau et il respire dans l'eau. Donc à partir ديال عبر لي برونشي. دونك غادي نمشيو ل او، بومون، لابان، غرونوي، اسكارغو، كالامار. اذا هادو كلهم بولمونير. لو لابان، لا غرونوي، الاسكارغو يعني الارنب، ولا غرونوي هي الضفدعه، والاسكارغو اللي هو الحلزون. هادو بثلاثه عندهم لي بومون. بينما الكالامار غادي نصنفوه بلي برونشي، سكيفي هذا هو لو مو انتري. الكالامار نوع من الحوت، نوع من السردين، الاسماك. دونك ليكزيرسيس 3 كوشي فري او فو. اذا غادي نقراو لا فراز. شي لا ترويت هي سمك التروطه. لو سيركول دو لا بوش فير لوي. اذا بالنسبه لسمك التروطه، حيت هو سي ان بواسون، دونك هنايا هادي هكا كيسيركولي الماء، كيدخل من لابوش فير لوي، ودونك هادي سي فري. بالنسبه لبوتي بي، لي ستيغمات sont indispensables à la respiration des plantes vertes. Non, les stomates. خصنا نفرقوا بين لي ستيغمات. Les stigmates sont indispensables à la respiration des insectes. وبالتالي هاد الجملة سي فو. خصنا نفرقوا بين كلمة ستيغمات وستومات اللي هي طغور النباتات. Donc les plantes vertes ne respirent pas la nuit. يعني النباتات الخضراء ما كتنفسش بالليل. خطأ. Donc c'est faux, ils respirent. Donc D, dans l'eau, certains animaux respirent avec des poumons. إذن في الماء بعض الحيوانات تتنفس داخل الماء، ليس الصحيح.
مثلا إلا خدينا الدوفان اللي هو الديلفين هو كيعيش في الماء ولكن ما كيتنفسش لداخل في الماء. علاش؟ لان عنده دي بومون. كاع اللي عنده لي بومون خصو يتنفس في الهواء. دونك فاش كنتكلموا على لي بومون سيتادير الهواء. عيش في الماء ولا عيش في السماء، دونك خصك تنفس في الهواء. دونك هذا هو اللي مهم. دونك وبالتالي هذه سي اون فراز كي فوس. دونك اون باس ا ليكزيرسيس 4 كيسيون ا شوا ملتيبل. هنا خصنا نختاروا اختيارات متعدده باش يعني يقدر يكون عندنا ان شوا، يقدر يكونوا اكثر. pour chaque proposition choisir la bonne réponse. pour respirer dans l'eau l'animal doit avoir واحد الكائن ولا واحد الحيوان باش يتنفس في الماء شنو خاص يكون عنده؟ لي ستومات قلنا بانها هي الطغور، هي ديال النباتات، وبالتالي هذه ما عندها علاقه بلي زانيمو بعدا. لي بومون ما كنتنفسوش بهم في الماء، كنتنفسو بهم في الهواء، وبالتالي هذه سي با جوست. لي تراشي كذلك لي زانسيكت كيتنفسوا بلي تراشي، اذا هذا ما عنده علاقه بالماء. دونك لي برونشي هي لا بون ريبونس. الغلاصم، اذا لي برونشي هي الغلاصم هي اللي كتساعد على التنفس في الماء، لان الغلاصم عندها القدره انها تاخذ داك ثنائي الاكسجين اللي متواجد في الماء، بينما هاد الغلاصم ما كتقدرش تخرج ثنائي الاكسجين من الهواء. وديك الشيء علاش الحوته ولا السمكه فاش كتخرج من الماء كتموت. علاش؟ لان ما كتلقاش الماء. هي كتعرف تخرج ثنائي الاكسجين ديالها باش تعيش، كتعرف تخرجو غير من الماء الغلاصم، وبالتالي فهذا هو الدور ديال الغلاصم. دونك بي pour mettre en évidence la présence de dioxyde de carbone on utilise. إذا باش نبرزو الوجود نتاع ثنائي اكسيد الكربون مثلا في التنفس نتاعنا اولا في واحد الهواء معين اولا في واحد الغاز بصفه عامه معين، دونك كيسكون يوتيليز لو دو شو. اذا كنستعملوا غاز ثنائي ماء الجير. لو دو روبيني لا، الماء ديال الروبيني ما كيتعكرش بماء الجير، كيبقى لامبيد. Donc c'est au cours de la respiration des échanges gazeux, les échanges gazeux respiratoires se font entre. إذا خلال التنفس التبادلات الغازية كتتم بين l'air et le sang chez le criquet. إذا بين الهواء والدم بالنسبة للجراد. L'air et le sang chez le poisson. بين الهواء والدم بالنسبة للبواسون. L'air et l'organe chez le criquet. يعني بين الهواء والعضو نتاع لو كريكي. دونك شكون هي لا بون ريبونس؟ دونك لا بون ريبونس هي لا ريبونس التالية. لان علاش؟ التبادل الغازي بين شي لو كريكي كيكون بين الهواء والأورغان والعضو مباشرة عبر التخاشي، بينما بالنسبة لهذه أصلا لو بواسون ما كيتنفسش في الهواء، وبالنسبة لهذه الدم بعيد شوية على ليغ، وبالتالي الجواب الصحيح هو السي. دونك اون باس على كيستيون 5 كوريجي لي فراز كي سون فوس. دابا هنا غنصحوا هاد الجمل اللي هي خطأ. دونك ليغ اكسبيري، الهواء الزفير est plus riche en dioxygène que l'air inspiré. يعني غني بثنائي الأكسجين أكثر من الهواء الهواء الشهيق. بيان سور هنا إلا بغينا نصحو هادي سي فو، نقدر هاد إكسبير نردوها انسبيري وهادي نردوها إكسبيري، وكيمكن نردو هادي اون سي او 2 سيتادير غني بثنائي أكسيد الكربون كو ليغ انسبيري. يعني الهواء الزفير كيكون غني بثنائي أكسيد الكربون ماشي بثنائي الأكسجين. دونك هذا هو الجواب الصحيح. لو سون s'enrichit en dioxygène en traversant les poumons. إذن الدم يتم الإغناء ديالو بثنائي الأكسجين يعني عبر لي بومون. صحيح. دونك سي فغي، هادي سي فغي، يعني عبر لي بومون. لي بومون فاش كنقولوا لي بومون فيهم لي برونش، لي برونشيول، لي زالفيول
ou les sacs alvéolaires, etc. Donc, le passage du dioxygène de l'air dans le sang se fait au niveau des branches. Donc, c'est faux. Donc, il se fait au niveau des sacs alvéolaires. Les sacs, ou là, les alvéoles pulmonaires. Qui m'abrina, donc les sacs alvéolaires. يعني الحويصلات الهوائية. الحويصلات donc هذه c'est faux. كما هذه c'est faux. Donc بقات لينا دي les alvéoles pulmonaires هما هادو الحويصلات الهوائية sont richement vascularisés. إذن غنيين بالشعيرات الدموية. donc هذه c'est vrai. لأن على مستوى داك الشعيرات الدموية كيتم التبادل بين الدم وبين لي بومون. كيتم التبادل سواء في الاتجاه ديال الدم سواء العكس. Voilà, c'est la fin de la séance. La prochaine fois, on va voir une autre page étincelle de SVT de la première année d'enseignement collégien.